بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأهلا بكم ومرحبا مع الإسلام ببساطة وباختصار. نحن نتحدث عن أن الإسلام ثلاث جوانب: إيمان وأخلاق وشريعة، ونحن الآن في جانب الشريعة، وقلنا أن الشريعة لها ثلاث مقاصد رئيسية: الحفاظ على الضرورات الإنسانية، وتلبية الحاجات الإنسانية، وتنمية التحسينات. طيب، ونحن الآن في الجزء الأول وهو حفظ الضرورات، وقلنا أن الضرورات الرئيسية خمسة: حفظ الدين، وحفظ النفس، وحفظ العقل، وحفظ المال، وحفظ الأسرة والنسل. ونحن في الحلقة الماضية تكلمنا عن حفظ الدين، وقلنا كيف أن حفظ الدين هذا هو مقصد عالي إذا كان الدين هو دين المجتمع، دين الناس. أما دين الفرد، إذا كان الإنسان مضطر أن يفعل شيء يخالف الدين من أجل المحافظة على جسده، على نفسه، سنقدم النفس. ولذلك يجوز للإنسان مثلا أن يأكل الميتة عند الضرورة مع أنها حرام في الدين. وطبعا هذه مسائل فيها شوية تفصيل في الأحكام، لكن لن أدخل في هذه الأعماق، لأن ليس الهدف برنامج فقهي بقدر ما هو برنامج تأصيلي لما هو الإسلام. الآن ذكرنا أيضا، بس أحب أكد أن حفظ الدين مقدم على حفظ النفس إذا كان دين المجتمع. أما دين الإنسان الفرد فحفظ النفس مقدم. لكن بالنسبة لقادة الناس والعلماء ما يجوز أن يأخذوا بالرخص التي تجعل الناس يضلوا. يعني لو العالم أو قدوة اضطر أن يأكل ميتة، يأكل ميتة، ما في مشكلة، لن يحرف دين الناس. لكن إذا اضطر أن يقول كلام فيه كفر ولا فيه انحراف من أجل إرضاء محتل ولا إرضاء غرب أو شرق أو حاكم، لا، ما يجوز له هذا. فالقدوات لا تجوز لهم الرخص. فتكلمنا عن كل هذا. خلونا الآن نأخذ الجانب الثاني وهو حفظ النفس. حفظ النفس هذا له فلسفة رئيسية في الإسلام. فالفلسفة الرئيسية في الإسلام تنطلق من أن هذا الجسد جسدي. هل هذا الجسد ملكي؟ شو اليوم في حركات حتى وصلت إلى العالم الإسلامي، وحتى بعض البنات وقعوا في هذا وسووا أغاني حولها: أنا حرة في جسدي. أنا أفهم أن المسألة أصولية تأصيلية، وبعض الناس اللي وافقوهم بعض الناس ردوا عليهم، بس ما فهموا المنهجية الأصيلة في هذه المسألة. القانون الإسلامي الرئيسي في فهم الإسلام ببساطة أن جسد الإنسان ليس ملكا للإنسان. هكذا باختصار: جسدي ليس ملكي، جسدي هو ملك الله عز وجل. وعلى فكرة، مالي ليس ملكي، وأنفقوا من مال الله، من مال الله الذي آتاكم. يعني الله سبحانه وتعالى أعطانا هذا الجسد، أعطانا هذا المال، وشاف كيف نتصرف فيه. وسأعود إلى هذه المسألة لاحقا. لكن المبدأ هنا أن هذا الجسد هو ملك لله عز وجل، والله سبحانه وتعالى أعطاني العقل لأستعمل هذا الجسد الذي ليس ملكي، هو ملك لله سبحانه وتعالى، حسب أوامر المالك. يعني عن العفو. مثال، خلينا ناخذ مثال بسيط. لو جاني واحد من أصحابي قال لي: دكتور، ممكن أستلف سيارتك؟ قلت له: خذها، بس الله يخليك حافظ عليها. طب هذا لو راح غير لونها ولا راح كسر فيها شيء ولا راح تهور وصدمها، ألا يجب أن يعوض هذه الخسارة ويعاقب حتى، وليس فقط يعوض، لأن ليس فقط خان الأمانة وإنما ارتكب خطأ. نفس الشيء هنا، نفس الفلسفة. هذا الجسد ولله المثل الأعلى، ليس ملكنا، هذا الجسد لله سبحانه وتعالى، ملك الله عز وجل. ولذلك الأحكام، لازم نفهم الأحكام هي اللي تحقق الأهداف. الأحكام بحد ذاتها ليست هدفا. يعني ما يصير أقول حرام حلال وبس. ليش؟ بس لأنه حرام. ما يصير. شوف، ديننا دين عاقل، وديننا ما، شوفوا، ما احفظوها يا بناتي يا أبنائي، احفظوها. ما في ولا شيء في الدين، حتى شيء صغير، إلا وراه هدف. إيش رأيكم؟ هذا الدين ليس عبث. ما جاء ولا حكم إلا وراه هدف. وسأعود لهذه المسألة بتفاصيل أكثر، بس خلينا ناخذ الجسد هنا.
ناخذ 3 أحكام، ناخذ حكم صغير وحكم وسط وحكم كبير. الآن ناخذ الوشم. هنا طبعا الكلام عن الوشم الدائم. الوشم الدائم في الإسلام هذا الوشم حرام طبعا، الأوشام المؤقتة هذه اللي صبغ ويغتسل ولا لزاق ويزال لا حرج فيه، لكن أتكلم هنا طبعا لا حرج فيه إذا ما كان فيه فحش أو فساد، لكن بشكل عام لا حرج فيه. لكن الكلام عن الوشم الدائم، هذا الوشم حرام، هكذا الحكم الفقهي. طب الفقهاء لما درسونا أن الوشم حرام ما قالوا لنا ليش حرام؟ تعرفوا ليش حرام؟ لأني أنا غيرت هذا الجسد بدون إذن مالك هذا الجسد. أنا جسدي ليس ملكي، أنا غيرته على كيفي، ما يصير. هو لم يأذن بهذا، هو قال ممنوع تسوي وشم، ممنوع، لأن هذا ليس ملكك. فهو يريد أن يختبرني ألتزم بهذا ولا ما ألتزم. أيضا الإنسان يأخذ شيء ويجرح إيده، يقول أنا حر بإيدي أقطعها كما أتشاء. لا، تأثم، ليس فقط خطأ طبي، وإنما تأثم شرعا، لأنك لعبت بشيء ليس ملكك، دمرت شيء لا تملكه. فهذه الأشياء البسيطة. خلينا نأخذ حكم وسط. الحكم الوسط لما يأتي الشيطان ويأمر البشر أن يغيروا خلق الله، يغيروا خلق الله، ما يجوز تغيير خلق الله. ليش؟ هذا خلق الله ليس ملكنا مرة أخرى، هذا الجسد ليس ملكنا، وبالتالي تغيير شكل الإنسان بدون ضرورة، وما أريد أدخل بالتفاصيل الفقهية، الضرورة قد تكون جسدية وقد تكون نفسية، أنا أقدر هذا، بس هذا قرار طبي، هذا ليس قراري أنا وليس قرارك أنت يا بنتي، هذا قرار طبي. إذا كان هناك ضرورة جسدية أو نفسية شديدة ففي هذه الحالة لا يجوز. أما التغيير فقط لأجل اللعب ولأجل فقط، يعني مشكلة الناس إن ما في واحد عاجبه جسده، الأبيض يريد يصير أسمر، والأسمر يريد يصير أبيض، كل واحد يريد يغير الشكل، ولا هذا اللعب بخلق الله عز وجل ما يجوز إلا لضرورة، والضرورة لها أحكامها. فإذا هنا دخلنا في الحكم الوسط، ما يجوز، دخلنا في الإثم لأننا نغير شيء لا نملكه. خلينا نأخذ شيء كبير وهو الانتحار. ليش المنتحر هذا يستحق النار وأحكام شديدة، حتى وصل الأمر في بعض الفقهاء نصلي عليه ولا ما نصلي عليه؟ لا طبعا نصلي عليه، بس بغض النظر عن هذه المسألة وصلوا إن نصلي عليه ولا يدفن مع المسلمين ولا لا ما يدفن، وصلوا إلى هذه المسألة. طبعا يدفن مع المسلمين، بس إجابات سريعة. لكن هنا لماذا كل هذا التشدد؟ أنا أقول لكم ليش. لأن في أمانة كبيرة جدا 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 اسمها الجسد. الله سبحانه وتعالى جعل هذا الإنسان مؤتمن عليها وليست ملكه. جاء هذا الإنسان بتهوره ولا بيأسه وقام دمر كل الأمانة، انتحر، هذا يستحق عقوبة كاملة. إذن الوشم يستحق العقوبة، والذي يغير خلق الله يستحق عقوبة أكبر، والذي يدمر كل الأمانة يستحق عقوبة أكثر وأكثر. عرفتوا الأحكام هذه ما هي عشوائية، هذه ليست عشوائية، هذه من وراءها أهداف. فإذن هذه من أهداف الكبيرة لشريعة الله عز وجل المحافظة على النفس. لكن المحافظة على النفس هنا جاءت بعض الأحكام تقول لا، في حالات ضحي بنفسك، مثل الجهاد في سبيل الله، ضحي بنفسك. بل بالعكس، قد لا يكون جهاد بمعنى سلاح ورفع السلاح أمام الأعداء، قد يكون الجهاد هو جهاد الكلمة التي تودي بالنفس. ولذلك من أعظم الشهداء حمزة، ورجل قام إلى إمام ظالم فأمره ونهاه فقتله. طبعا أنا أعرف أن هناك خلاف على صحة الحديث، لكن الأكثر أنه الحديث حسن أو صحيح. فنرجع، فهذه المسألة أن الإنسان ضحى بجسده من أجل كلمة الحق. لكن حتى لو ما أخذنا هذا الحديث صحيح ولا ما هو صحيح، نرجع إلى قصة الغلام الذي ضحى بنفسه عشان يهدي الناس، في القصة المشهورة، قصة رب الغلام وأهل الأخدود،
معروفة هذه المسائل، ضحوا بأنفسهم، أهل الأخدود كلهم ضحوا بأنفسهم من أجل دينهم، والله سبحانه وتعالى مدحهم على ذلك. إذن نعم، تضحية بالنفس وإهلاك النفس لا تجوز، لأن احنا لعبنا بكل الجسد، لكن في حالات قال الله سبحانه وتعالى قدموا الدين عليها، قدموا الدين، وشرحتها أنا في الحلقة الماضية وأكدتها في هذه الحلقة. فإذا الإسلام فيه إيمان وأخلاق وشريعة، الشريعة فيها ضرورات وحاجيات وتحسينات، الضرورات فيها حفظ الدين، والثانية الرئيسية هي حفظ النفس. وعلى فكرة أحكام كثيرة جدا تدخل في تفاصيل هذه المسألة، من اللعب بخلق الله عز وجل وتغيير خلق الله. وذلك لما يأتي قضية الواشم والنامصة وأمثال هذه المسائل، هي ليست عشوائية، هذه لما يصير تغيير لخلق الله. أما مرة أخرى إذا كانت المسائل لها ضرورة من أجل حفظ الدين، أو لها ضرورة جسدية طبية، أو ضرورة جسدية نفسية، فنعم يجوز هذا. وعلى فكرة من تحت قضية حفظ النفس يدخل منع الإجهاض، تحريم الإجهاض حرام. طبعا حرام لما تنفخ فيه الروح، اللي هو لما يوصل عمره 120 يوم. قبل هذا اختلفوا العلماء، وبعضهم واكثرهم الحقيقة على انه ايضا هذا فيه جسد ما دام بدأت الحياة فيه. فعلى كل حال بعض العلماء يقول بعد 40 يوم، هذه قضية طبية يحكم بها الفقهاء هل في روح. لكن لو كان سيؤدي الى وفاة الام لا نضحي به طبعا. فاذا هنا حفظ النفس هذه المسألة يعني لها احكام تفصيلية كلها تهدف الى هدف عظيم. حفظ النفس ضرورة بدونها لا تستقيم حياة البشر. مزيد من الإسلام ببساطة في الحلقة القادمة إن شاء الله.